أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سورة الناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس قاف لام پیش قل همزة زبر قل عين واو پیش عو قل أعو ذال پیش ذو قل أعوذ با زیر بی قل أعوذ بی را با زبر رب با نون زیر بن قل أعوذ برب نون ألف الزبر نا سين زير سي ناسي قل أعوذ برب الناس ملك الناس مين زبر ما لام زير لي ملك كاف زير كي ملكي كاف نون زير كن ملك نون ألف الزبر نا ملك النا سين زير سي ملك الناس همزة زير إي إله الناس همزة زير إي لام خڑا زبر لا إله ها نون زيرهن نون ألف الزبرنا إلهنا سين زير سي إله الناس من شر الوسواس الخناس ميم نون زير من شين را زبر شر من شر را لام زير دل من شر واو سين زبر وس واو ألف الزبر وا من شر الوسوا سين لام زير سل خا نون زبر خن نون ألف الزبر نا خنا سين زير سي خناسي من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس همزة لام زبر اللام زبر له الله ذال يا زير ذي الذي يا پیش يو واو سين زبر وس يوس واو زير في سين پیش سو يوسوس فا يا زير في صاد پیش سو دال واو پیش دو سدو را نون زير صدور نون ألف زبرنا سين زير سي صدور الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس ميم سير مي نون لام سبرنا المنل جيم نون سير جن نون سبرنا جنة تا زيرتي جنتي من الجنة واو نون زبر والنون ألف زبرنا والنا سين زير سي والناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس